أصدقاء السلام عليكم ورحمة الله. اليوم لو 6 ماي الانطلاقة ديال لو نوفو بروغرام اللي قلنا غادي يهزو فيه 90,000 ديال الناس اللي كاينين في وسط كندا. 20,000 اللي غيكونوا كيخدموا في المجال الصحي، 30,000 اللي كيخدموا في المهن الأساسية، و40,000 من الطلبة. زيادة على هاد 90,000 كاين، وهذه بشرى للناس الناطقين باللغة الفرنسية، من لي ميم روبريك غادي يهزو واحد العدد غير محدود إليميتي ديال المرشحين باش يقادوا لهم الإقامة الدائمة ديالهم. يعني الناس اللي كانوا في كندا إقامة مؤقتة ولكن في كندا كاملة من غير الكيبيك، الناس اللي في كيبيك ما داخلينش في هذا البروغرام. هذا البروغرام خارج على الكيبيك، وهانتوما اليوم بدا، وهي الطريقة كيدير تسجل وكيدير تعرف راسك بأنه راه ممكن تقدم بالطلب ديالك. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر. الرابط ديال هاد لاباج غتلقاوه في صندوق الوصف تحت من الفيديو. هنا غادي ندخلوا لابروبو ديك بروغرام باش نعرفوا شنو هما الحيتيات ديالو، شنو كيتطلب. هنا كيعطينا بان لو cheminement du résident temporaire vers le résident permanent est un cheminement limité vers la résidence permanente. Il s'adresse à certains résidents temporaires qui travaillent actuellement au Canada et à leur famille. يعني هذا البروغرام خاص بالناس اللي داخلين في وسط كندا. الو من هنايا الطبقات اللي غادي يهزو منهم، غيهزو من لي ترافايور في كندا، غيهزو منهم 20,000 الا كانوا في المجال ديال الصحه. بالنسبه لي ترافايور او كندا اللي كيكونوا خارج يعني في المهن الاساسيه اللي ماشي ديال الصحه غادي يهزو 30,000. بالنسبه للناس اللي ديبلومي، يعني الطلبه اللي قراو هنا في كندا وخداو دي ديبلوم، غيهزو منهم 40,000. اما بالنسبه لي فرانكوفون غيهزو منهم واحد العدد إليميتي، ولكن ديما كنهضروا على العاملين في قطاع الصحه، وبالنسبه للي عاملين في المهن الاساسيه، وبالنسبه لي زيتيديون يعني الطلبه اللي قراو وتخرجوا في مدارس كنديه. هنايا ممكن باش نعرفوا شنو هما الشروط المطلوبه، هما لي زيكزيجونس ديتايي. غتدينا ديريكتومون لاباج ديال كي بو بوستولي. هنايا غادي تشوف شكون اللي ممكن يتقدم بالطلب. اللي ممكن يتقدم في الطلب، اول حاجه كتعزل شنو هي الصيغه ولا الصفه اللي بغيتي تحل بها هاد لو بروفيل ولا باش دير فيها الطلب ديالك. عندك كتفتح هنايا كيخرجوا لك هذوك لي روبريك اللي عندنا بربعه بسته. هذوك لي روبريك كتعزل نتايا شكون منهم. يعني انا هنايا داير غير مثال بانه غادي نعزلو من لي ترافايور اللي ما كيستغلوش في مجال الصحه. الوغ هنايا عطاتنا بان لي ترافايور كندا اللي كيكونوا خارج يعني خارج مجال الصحه، كيعطيك خصك تكون بين الشروط كاين في كندا، يعني اتخو كندا، افوار ان ستاتيو فاليد او كندا، يعني يكون عندك مثلا ديك الاقامه المؤقته ديالك كتكون مازال شاري بها العمل، يعني صالحه، وعندك ما خصكش تكون في الكيبيك. هنا غادي تدخل وغادي تعرف شنو هما لي زيكزيجونس اللي طالبين. انا بالنسبه لا لونغ يعني غادي يطلبوا لك يعني لو نيفو مينيموم ديال لا لونغ، يعني لي زيكزيجونس لينغويستيك مينيمال سون لي نيفو دو كومبيتونس، يعني ديال يعني ممكن يكون 5 ماشي مشكل. انا بالنسبه يكون عندك لومبلوا ديالك اكطويل، يعني الحالي في الوقيته اللي غادي تدفع فيها الطلب ديالك، يكون المهنه ضمن هذوك المهن اللي صنفوهم ولا اللي صنفتهم الحكومه الكنديه بانهم هما المهن الاساسيه. اما بالنسبه للاكسبيريونس خص يكون عندك المينيموم واحد عام ديال الخدمه اللي ما يعادل 1560 ساعه، يعني في هذه 3 سنين الاخرى تكون خدمتي على الاقل واحد 1560 ساعه، ولا عندك ايماني ديكسبيريونس هنايا في وسط كندا.
باش نعرفوا واش المهنه ديالنا حتى هي من بين المهام الاساسيه مطلوبه في كندا ولا لا، كندخلوا لهاد لو سيت ويب دو كلاسيفيكاسيون ناسيونال دي بروفيسيون، يعني ديال لي سي ان بي. ها هما عندنا هنايا شنو هما لي بروفيسيون، يعني بلو كود ديالهم اللي كيتسمى سي ان او ولا لو نوك. هنايا تلقى بي كاينين الناس اللي خدامين في المجال الصحي، وكاين لي بروفيسيون اسونسيال. يعني بالنسبه لهاد لي بروفيسيون اسونسيال، يعني دوك الناس اللي كانوا في الواجهه في الايامات ديال كورونا، اللي في هذا الوباء، يعني بحال مثلا لي زونتربرونور اي سوبرفيزور دي ميتي دو زيناج، يعني لي زوزين، يعني الناس ديال الالكتريسيتي، لي ميتي دو تيوتري، لي منويزيي، طوليي، شودرونيي، يعني كاينين حتى من حد لي بلومبيي، وكاينين حتى من حد لي بوشي، اللحام ولا الجزار، الجزارة، الشاربونتيي، كاين الكارلور، المانيزليج، البلاطخور لا لو بلاطريي ديال القابص. يعني كاينين بزاف ديال لي بروفيسيون. للاسف ما كاينش لا بروفيسيون ديال لي شيف دو كويزين و بيان لي كويزينيي، ولكن مازال الخير امام ان شاء الله. ممكن تكون شي تغيير، ممكن تكون شي باب اخر اللي ممكن يدخلوا منه هما، ولكن حاليا في هاد لي بروغرام ما داخلينش هما. يعني طالبين حتى لي فاكتور، نيتوايون ليجي، gestionnaire en agriculture, l'horticulture. هي النوك 94 لا بوشري اندستريال. يعني كاين لي بروفيسيون اللي الواحد الى ممكن يقاد بهم لا سيتوياسيون ديالو. نتمنى من الله الخير، ونتمنى من الخير للجميع. ها هو لا بوشري دو ديتاي، يعني الجزار عادي كيبان داكشي لو ديتايون، اجون دو بيتري. هادو هما لي بروفيسيون اللي معتبرهم الحكومه الكنديه حاليا ومن المهن الاساسيه. من موراها ممكن ندوزو ديال الطريقه كي نديرو لا بوستولاسيون ديالنا في هاد لو بروغرام. يعني كاين جوج طرق. الطريقه الاولى هي ان ريبريزونطون ليميغراسيون، يعني كتشوف ان كونسلطون اللي ممكن يصايب لك هاد لو دوسي ديالك، ولا ممكن دير راسك راه حتى هنايا في هاد لو سيت راه ممكن دير لا بوستولاسيون ديالك راسك، ما تحتاج انك تلتجئ لمحامي ولا ان كونسلطون. هادو لي زيتاب اللي غتمشي بيهم. غادي تيليشارجي لي فورمولير اللي غادي تحتاج، وغادي تتكل على الله. اهم حاجه ما تنساوش بالنسبه للاورديناتور اللي غادي تخدم به، خص تكون فيه لا فيرسيون 10 ديال الادوب باش ممكن يقرا لك لي فورمولير اللي غادي تيليشارجي. هنايا على بركه الله ممكن تبدا غادي بوستولي اون لين، كتبدا لا بوستولاسيون ديالك، يعني دوموند ديال لو باركور. يعني اول حاجه كتكريي ان كونط معاهم. الطريقه ديال لا كرياسيون دو كونط، يعني راه كنا ديجا شفنا كومون كريي ان كونط ا بارتير دو لا كلي جي سي. دابا دوموندي لو باركور دو ريزيدون تمبورير ابري ا ريزيدون بيرمانون اون لين. يعني بالنسبه لهنا كدير لا دوموند ديالك اون لين، ولا راه كلشي دابا خدام اون لين. يعني نتايا حاول المعلومات اللي غادي تحطهم يكونوا كاملين صحيحه واكيده،
وان شاء الله راه ممكن توفق وتفتح لو كونت ديالك، وحتى نتايا تكون من الناس اللي غادي يتبدل الوضعيه ديالهم من مقيم مؤقت حتى المقيم دائم ان شاء الله. يعني طريقه سهله، يعني الا كان ديجا عندك ان كونت كتجي لسيدونتيفي، ولكن حنايا عاد غادي نبداو. اول حاجه كدير كريي ان كونت، كدير توافق على هاد لي كونديسيون ولا الشروط، كدير موافقه على الشروط اللي كاينه، يعني جو سوي داكور كونتينيي. هنايا غادي تكريي لو كونت ديالك بالجيميل ديالك، يعني بإن بواط ايميل ديالك، وكتكريي ان مو دو باس. يعني هادشي اللي كيكون اوبليغاتوار. من موراها غادي ندخلو للمعلومات الشخصيه ديالك، يعني كيما شفنا قبل في الطريقه كيدير فتح ان كونت عادي وسهل. نتمنى من الله انه توفقوا في هذه المساله هذه. انتم اخوتي كما لاحظتوا يعني الطريقه راها بسيطه، اتبع الخطوات خطوه بخطوه، وان شاء الله ممكن غادي توفق وانك تحل لو بروفيل ديالك. يعني كما شفتوا الشروط راه ما كيطلبوش بزاف، توكلوا على الله ونتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله.